بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم في الجنة مقعدا. أسأل الله أن يكتب لكم الأجر والمثوبة على حرصكم واستمراركم معنا في هذه الخيمة السياحية التي ها هي ترتب لأن تزلف من هذا المكان، ولكن أرجو الله جل جلاله أن يكتب لنا ولكم فيها الأجر والمثوبة، وأن يجعل ما قدم فيها في موازين حسنات الجميع. مرحبا بالشيخ، وأسأل الله أن يكتب له الأجر والمثوبة. أنتم على موعد في هذه الليلة مع الشيخ فيصل بن عبد الرحمن الشدي، عضو هيئة التدريس بجامعة الخرج. الشيخ داعية معروف له بذله وجهوده في هذا الجانب، وأسأل الله أن يكتب له الأجر والمثوبة. حل في أبها فزادها بهاء، فأسأل الله أن يكتب له في خطواته حسنات ويمحو عن ذلك أو عنه السيئات. علاقة حب موضوع الشيخ في هذه الليلة. أترك له المجال وأدعو له بالسداد ولكم بحسن الاستماع، فليتفضل الشيخ مشكورا مأجورا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد أهل الحمد، ولك الشكر أهل الشكر، ولك الثناء أهل الثناء. أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. سبحان من سبحت له السماوات وأفلاكها، سبحان من سبحت له الأراضين وسكانها، سبحان من سبحت له البحار وحيتانها. سبحان الله وبحمده، وسبحان الله العظيم. سبحان من سن الدين وشرعه وأجرى الماء فأنبعه ونور النور فشعشعه. صمد تصمد البرايا إليه وأنيس الضمائر الموحشات. من يضاهيه فهو رب، من يضاهيه في صفات وذات. لك اللهم الحمد على ما أعطيت، ولك الشكر على ما أبقيت، ولك الثناء على ما أسديت. أشهد أن لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وأشهد أن حبيبك ونبيك محمدا صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك ومصطفاك، صاحب الجبين الأزهر والوجه الأنور والطلعة الأغر. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي، حديثي إليكم في هذه الساعة عن علاقة حب عجيبة، وأحداثها غريبة، ومواقفها شديدة وعصيبة. علاقة حب استمرت في قوتها وشدتها 43 عاما، بصيفها وشتائها، بليلها ونهارها، بشدتها ورخائها، بسرائها وضرائها، بعسرها ويسرها. تقلب فيها الحبيب ومن يحب في هذه السنوات في مواقف كتبها التاريخ، ووقف لها القارئون والسامعون موقف عجب وانبهار. هذه العلاقة تزداد غرابتها
إذا قلت لك أنها كانت بين رجلين بينهما من العمر 35 عاما، فليست حبا بين أقران ولا ودا بين أتراب، وإنما بين شخصين بينهما من العمر ما ذكرت، ولكنها علاقة حب فدى فيها الحبيب حبيبه، وجعل صدره ونحره دون صدر ونحر حبيبه. وتزداد غرابة هذه العلاقة إذا قلت لك ولك أنها كانت بين رجل كافر وآخر مسلم، بل وتزداد غرابتها أنها كانت بين شيخ مكة ورئيس بطحائها وكبيرها شيخ قريش، صنديد من صناديد الكفر وزعيم من زعماء الجاهلية، وبين إمام المسلمين ورسول رب العالمين محمد صلى الله عليه وسلم. نعم، إنها بين عمه أبو طالب عبد مناف ابن عبد المطلب بن هاشم القرشي الجاهلي الكافر، وبين محمد بن عبد الله النبي الصفي التقي الطاهر. اللهم صل وسلم عليه، اللهم صل وسلم عليه. إخواني وأخواتي، إن الحياة بين أبي طالب والنبي صلى الله عليه وسلم حياة حب عجيبة أحداثها، غريبة مواقفها، فيها من العبر ما فيها، وفيها من الدرر ما فيها. فهلم إلى هذه المواقف، وإني لعاجز أن أذكر تلك السيرة بدقائقها وأحداثها وتفاصيلها، ولكنها إشارات لبعض المواقف وإضاءات لبعض الأحداث. ولد الحبيب صلى الله عليه وسلم، ولد يتيم الأب كما تعلمون، فقد مات أبوه وهو بعد حمل في بطن أمه، فقامت به أمه لتقوم بدور الأمومة ولتقوم بدور الأبوة، راعية وليدها الصغير وطفلها الحديث. سنيات من العمر تمضي، فما إن وضع الحبيب صلى الله عليه وسلم قدمه في السنة 6 من عمره إلا وأمه ترتحل عن الدنيا مودعة لها، مفارقة إياها لاحقة بزوجها. فيتلفت الصغير يمنة ويسرة، وما كان الله ليضيع خلقه، فكيف بصفيه ونبيه؟ فإذا به يكفله جده عبد المطلب، سيد من سادات قريش وكبير من كبرائها، ليقوم به الجد مقام الأمومة ومقام الأبوة ومقام الجدودة. 2 سنين ويضع الحبيب صلى الله عليه وسلم قدمه في السنة 8 من عمره، إذ بجده عبد المطلب يلحق بالميتين مودعا هذه الدار وأهلها، فيلتفت الصغير يمنة ويسرة، فإذا برب العالمين يقيض له عمه أبو طالب ليقوم به أبو طالب
لا قيام الأعمام لأبناء إخوانهم المعتاد، وإنما قيام لم تسمع الدنيا بمثله، ورعاية لم تعرف الرعايات مثلها، وولاية وحماية عجيبة وغريبة شهدت بذلك مكة كلها، صغارها وكبارها، رجالها ونساؤها، يعرفون هذه العلاقة الوطيدة العتيدة بين أبي طالب وبين ابن أخيه محمد صلى الله عليه وسلم. وإذا بأبي طالب تزداد العلاقة يوما فيوما حبا وتوددا. يسافر أبو طالب إلى التجارة في الشام، والحبيب صلى الله عليه وسلم في 9 من عمره، فيأبى إلا أن يصطحب معه ابن أخيه في سن لا تؤهله للتجارة، وفي حدث لم تعتد العرب أن تصطحب صغارها معها في مثل هذه المفازات والسفرات. ولكن أبا طالب لا يريد أن تفتح عيناه صباح يوم إلا وهي مكتحلة بمرأى محمد صلى الله عليه وسلم، فيصطحبه معه في المجالس، يقدمه، وفي الحديث يبجله، وبالذكر دائما يذكره، وبالثناء دائما يمدحه. لا تهنأ يد أبي طالب بطعام إلا وهو يرى يد ابن أخيه قد امتدت لهذا الطعام، يكتنفه بجانبه، يصدره في مجلسه، حتى إن التاريخ روى أن أولاد أبي طالب قد غاروا من النبي صلى الله عليه وسلم، لأنهم يرون أباهم يقدم ابن عمهم عليهم في مواقف عديدة وفي أحداث كثيرة. مضى هذا الحب ومضى هذا الود، وإن أبا طالب ليستبشر بالنبي صلى الله عليه وسلم ويتبرك به وهو بعد صغير، لأن أبا طالب كان في فقر مذقع وفي ديون متراكبة، فما إن حل النبي صلى الله عليه وسلم على هذه الأسرة زائدا عليها في ظاهر الأمر، زائدا تكاليفها وأعباءها، إذ بالحبيب صلى الله عليه وسلم بركة على هذا البيت وبركة على هذه الأسرة. وإذا في يوم من الأيام مكة يحبس عنها قطر السماء، فتواجه من القحط والسنح ما تواجه، ويصيبها من البأساء ما أصابها، ومن اللأواء ما أذهب خيرها ورزقها، فإذا بهم يتشاورون ويتذاكرون قحطهم في حالة من اليأس والهلع والخوف والتسخط والجزع. وإذا بأبي طالب يأخذ ابن أخيه الطفل الصغير إلى الكعبة ويرفع يديه الصغيرتان إلى السماء، يتوسل بيد ابن أخيه إلى الله ويدعو ويتضرع، ولكأنه يتشفع بالنبي صلى الله عليه وسلم ويتبرك به. فيروي أهل التاريخ أنه ما ردت هاتان اليدان إلى موضعهما حتى انعقد غمام السماء وتنادى يمنة ويسرة، وجاء الله بمطر عظيم وخير كبير، فسر بذلك أبو طالب وتهلل وجهه وقالها أبياتا في حبيبه ابن أخيه محمد صلى الله عليه وسلم، قال: وأبيض يستسقى الغمام بوجهه
ثمال اليتامى عصمة للأرامل، يلوذ به الهلاك من آل هاشم، فهم عنده في نعمة وفواضل، وميزان عدل لا يخيس شعيرة، وميزان صدق وزنه غير عائل. يمضي الحبيب صلى الله عليه وسلم في سني عمره من الطفولة إلى الصبا، ومن الصبا إلى الفتوة، ومن الفتوة إلى الشباب، وهو في رعاية عمه وفي حمايته، يكنفه بالحب ويكرمه بالتقدير ويعزه في المقام، حتى بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 40 عاما، بلغ سن الكهولة، وإذا بالرسالة تأتيه ورب العالمين بالوحي يناديه: يا أيها المدثر قم فانذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم ينادي قومه، ينادي قريش عند الصفا، فتجتمع قريش صغارها وكبارها إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم. وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لقريش: يا معشر قريش، يا بني قومي، أما وإني لو قلت لكم أن خيلا مغيرة عليكم من وراء هذا الوادي أو أنتم مصدقين؟ قالوا: ما عهدنا عليك كذبا قط، فأنت الأمين فينا وأنت الصادق فينا. قال: أما وإني رسول لكم من رب العالمين. يا معشر قريش، قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، قولوا لا إله إلا الله تدين لكم بها العرب والعجم، قولوا لا إله إلا الله تدخلوا الجنة. وإذا بقريش تصدع من هذه الدعوة الجديدة على مسامعها الغريبة عليها، وإذا بعيونهم تدور، ولكأنهم يلحظون بأبصارهم أبا طالب عم النبي صلى الله عليه وسلم ومربيه، ولكأنهم يقولون: ماذا أنت قائل يا أبا طالب؟ فإذا بأشقاها ينطلق أبو لهب عم النبي صلى الله عليه وسلم وشتان بين العمين، وإذا به يقول: كما تعلمون تبا لك ألهذا جمعتنا؟ فأنزل الله جل وعلا قرآنا إلى يوم القيامة يتلى، فكان أشقاها بل من أول الأشقياء أبو لهب: تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. بدأ النبي صلى الله عليه وسلم دعوته، وبدأ رسالته يصدح فيها في منتديات قريش وفي مجالسهم بالقرآن يتلو، وبذكر الله يعلو، وبرسالته يبلغ، ويدعو الصغار والكبار، الفقراء والأغنياء، الأسياد والعبيد، داعيا الناس إلى دين رب العالمين.
وقريش ترقب هذه الدعوة، وفي كل يوم يزداد حنقها ويعظم غيظها ويكبر كرهها لصاحب الدعوة وللدعوة ذاتها، ولكنهم يرون أن بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم جبلا من جبال القوم، وصنديدا من صناديد قريش، وزعيما من زعماء مكة، فيقولون لعل أبا طالب يردعه، لعل أبا طالب يمنعه. وإذا بأبي طالب يلوذ بالصمت تجاه هذه الدعوة، ولكأنه لا يريد أن يسيء ابن أخيه ولو بكلمة. عندها علمت قريش أن أبا طالب قد استمات حبا في النبي صلى الله عليه وسلم وحماية له ونصرة له. عندها جاءت قريش إلى أبي طالب بعمارة بن الوليد، قالوا يا أبا طالب هذا عمارة بن الوليد، أنهد فتى في قريش وأجمل شبابها، خذه وادفع إلينا ابن أخيك الذي خالف دينك ودين آبائك فنقتله، وإنما هو رجل برجل. فرد عليهم أبو طالب مباشرة قال بئس ما تسومونني، بئس ما تسومونني، تعطوني ابنكم أربيه لكم وأعطيكم ابني تقتلونه. قال المطعم بن عدي يا أبا طالب قد أنصفك قومك وجهدوا على التخلص منك بكل طريق. قال والله ما أنصفتموني وإنما خذلتموني، فاصنعوا ما بدا لكم. فجاءوا مرة ثانية يعرضون الترغيب والمال والجاه، لعل أبا طالب يقنع ابن أخيه بذلك في سبيل ترك هذه الدعوة. إن كان يريد ملكا ملكناه، وإن كان يريد امرأة من أجمل النساء زوجناه. وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يرد عليهم صابرا محتسبا ثابتا على مبدئه، وإذا بأبي طالب يجاري ابن أخيه فلا يقف بوجهه، إلى أن وصل الحد بأشراف مكة أن ضاقوا به ذرعا، فجاءوا إلى أبي طالب قالوا يا أبا طالب قد جهدنا معك كل الجهد وبذلنا معك كل سبيل، واليوم نحن نقول لك إما أن تخلي بيننا وبين ابن أخيك فنكفيك إياه، وإما أن تصف معه فتجمع على حربنا، فإننا لسنا بتارك ابن أخيك حتى نهلك أو يكف عنا، حتى نهلكه أو يكف عنا. وإذا بأبي طالب يذهب بهذه الرسالة خائفا وجلا مشفقا على ابن أخيه، قائلا له يا ابن أخي إن قومك قد حاصروني وفيك قد خيروني، وإني أخشى عليك أذية قومك، فهل لا تركت سب آلهتهم وعيب أحلامهم وتركتهم ودينهم وتركتهم وشأنهم؟ عندها أحس النبي صلى الله عليه وسلم بشيء من الضعف في موقف عمه، فأراد أن يستثير العاطفة. قال يا عماه يا عماه أرغبت عن حمايتي؟ أرغبت عن نصرتي؟ أو أسلمتني للقوم؟ وإذا بأبي طالب ينتفض ويقول والله لا أسلمك إليهم، قل ما شئت وتكلم بما شئت، والله لن يصلوا إليك بجمعهم حتى أوسد في التراب دفينا
فاصدع بأمرك ما عليك غضاضة، وأبشر وقر بذاك منك عيونا. ودعوتني وعرفت أنك ناصحي، ولقد صدقت وكنت ثم أمينا، وعرضت دينا قد عرفت بأنه من خير أديان البرية دينا. لولا الملامة أو حذار مسبة لوجدتني سمحا بذاك مبينا. وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يمضي في دعوته. عندها أيقنت قريش أن أبا طالب لن يتخلى عن ابن أخيه قيد أنملة، فجاءوا بحصار النبي صلى الله عليه وسلم في شعب من شعاب مكة، حصارا مدمدما، منع منهم الطعام وقطع عنهم الشراب، ولا يباعون ولا يبايعون ولا يشترى منهم ولا يشترون، في حصار يريدون منه هلاك النبي صلى الله عليه وسلم أو تراجعه عن مبدئه ودعوته. وإذا بأبي طالب يصف مع ابن أخيه ويقول صدري دون صدرك، ونحري دون نحرك، طعامي طعامك، وشرابي شرابك، وسلمي سلمك، وحربي حربك. ويصف معه في الشعب يومان، اسبوعان، شهران، 3 سنوات، 3 سنوات بصيفها وشتائها وحرها وبردها وجوعها وشبعها وخوفها وأمنها، وأبو طالب متضامن مع النبي صلى الله عليه وسلم في فداء عجيب وموقف غريب واستبسال لا تكاد تسمع الدنيا بمثله، وفداء لا تكاد يعرف العالم شبيها به. ثبت أبو طالب وأكل أوراق الشجر مع ابن أخيه، وتورمت شفتاه في سبيل هذا الحب، وفي سبيل هذه النصرة، وفي سبيل هذا الدفاع. بل وكتب الشعر في ابن أخيه يخاطب قريش ويقول لهم: كذبتم كذبتم وبيت الله نبزى محمد، ولما نقاتل دونه ونناضل ونسلمه حتى نصرع حوله ونذهل عن أبنائنا والحلائل، لقد علموا أن ابننا لا مكذب لدينا ولا يعنى بقول البواطل. حتى خرج النبي صلى الله عليه وسلم من هذا الشعب منتصرا بمبدأه، معتزا بدينه. وعلمت قريش أن أبا طالب يلبس ثياب المسلم المؤمن المقاتل المفدي بروحه، إلا أنه لم ينطق الشهادة. حتى بلغ النبي صلى الله عليه وسلم 50 عاما، وبلغ أبو طالب 85 عاما، وإذا بطارق يطرق الباب على النبي صلى الله عليه وسلم في اليوم 6 أو 7 من رمضان في السنة 10 من البعثة: يا محمد يا محمد، أدرك عمك فإنه على فراش الموت، أدرك عمك فإنه على فراش الموت. ويأتي النبي صلى الله عليه وسلم مسرعا مهرولا إلى بيت عمه، فيدخل البيت وإذا بأبي طالب على فراش الموت،
وإذا عنده أخواله من بني مخزوم، أبو جهل بن هشام وعبد الله بن أمية والمسيب بن حزن، وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يتجه مباشرة إلى رأس عمه، فيوم أن رآه عمه هش وبش ولكأنه رأى الوجه الذي أحبه في هذه الدنيا، فيأتيه النبي صلى الله عليه وسلم بخطاب رفيق وبنداء شفيق يقول له: يا عماه يا عماه، إنك أعظم الناس علي حقا، إنك أعظم الناس علي حقا وأحسنهم عندي يدا. يا عماه، قل كلمة أتشفع لك بها عند الله يوم القيامة، قل كلمة أتشفع لك بها عند الله يوم القيامة. يا عماه، قل لا إله إلا الله. يا عماه، قل لا إله إلا الله. وإذا بأبي طالب يحملق بعينيه في الجالسين، في أبي جهل بن هشام وعبد الله بن أمية والمسيب بن حزن، ينتظر رأيهم، وإذا بهم يبادرون وعليه يصيحون يقولون: أبا طالب، أترغب عن ملة عبد المطلب؟ أترغب عن ملة عبد المطلب؟ وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يعيد عليه النداء والاستجداء: يا عماه يا عماه، يسابق نفس الموت عله أن يظفر بها قبل أن تودع الروح الجسد. يا عماه يا عماه، إنك أعظم الناس علي حقا وأحسنهم عندي يدا. يا عماه، قل كلمة أتشفع لك بها عند الله يوم القيامة. يا عماه، قل لا إله إلا الله، قل لا إله إلا الله. وإذا بأبي جهل ومن معه يعيدون عليه الكرة: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ أترغب عن ملة عبد المطلب؟ عندها تحشرجت نفس أبي طالب وتصعد صدره فشخصت عيون القوم، لأنهم يريدون أن يسمعون ما يقول. فإذا به يلتفت إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم ويقول له: يا ابن أخي يا ابن أخي، لولا أن تعيرني قريش أني قلتها جزعا من الموت لأقررت بها عينك. لولا أن تعيرني قريش أني قلتها جزعا من الموت لأقررت بها عينك، ولكني على ملة عبد المطلب، ولكني على ملة عبد المطلب. وفاضت روحه مودعة هذه الدنيا. خرج النبي صلى الله عليه وسلم حزينا حسيرا كئيبا كثيرا من مجلس عمه، وهو يقول: لأستغفرن لك يا عماه، لأستغفرن لك يا عماه ما لم أنه عنك، لأستغفرن لك يا عماه ما لم أنه عنك. فإذا برب العالمين ينزل خطابه: وما كان البيان ليتأخر عن وقت الحاجة. وإذا بآية التوبة من سورة التوبة تنزل: ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين. ما كان للنبي والذين آمنوا
أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. عندها علم النبي صلى الله عليه وسلم أن باب الدعاء والاستغفار لعمه مغلق، وإن كان يحب عمه فالله أجل وأعظم وأكبر وأحب إليه. وإذا برب العالمين يواسي نبيه ويعزيه وفي عمه يسليه، فينزل آية أخرى من سورة الزخرف تسلية للحبيب صلى الله عليه وسلم: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يمضي في دعوته وفي سبيل الله جل وعلا، وإن عمه في مكامن قلبه، ولكن شرع الله أحب ودين الله أجل. وإذا بالحبيب صلى الله عليه وسلم يتشفع في عمه عند الله جل وعلا، فتقبل الشفاعة فيه لا خروجا من النار ولكن تخفيفا عليه فيها. وإذا به يخبر الأمة بهذه الشفاعة وبقبول الله لها، وإذا بهم يخبر أني تشفعت في عمي أبي طالب فقبل الله شفاعتي، فهو أهون أهل النار عذابا في ضاحية من النار يلبس شراكين من النار يغلي منهما دماغه خالدا مخلدا فيها. وتمضي على هذه الحادثة حادثة الوفاة قرابة 8 سنوات، ليأتي يوم من أيام الله الجليلة العظيمة، يوم من أيام النصر، يوم من أيام النصر المبين والفتح المكين، يوم فتح مكة، يوم أن دخل الناس في دين الله أفواجا، يوم أن أسلم من لم يسلم من قبل، يوم أن اصطف الناس الرجال أرسالا خلف بعضهم يبايعون النبي صلى الله عليه وسلم ويصافحونه على الإسلام. وإذا من ضمن المصطفين عبد الله بن أمية والمسيب بن حزن الذين شاركوا في إغواء عمه، قد اصطفوا اليوم مسلمين مؤمنين تائبين. وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم يبايعهم وعلى الإسلام يصافحهم ويبارك لهم ويبش في وجوههم، ولكأن الذكرى هاجت في صدر النبي صلى الله عليه وسلم. وإذا بعدهم يأتي أبو بكر الصديق وبين يديه أبوه أبو قحافة عمره في 80، رأسه كأن الثغامة بيضاء. وإذا بأبي قحافة يمد يده المعروقة الناحلة إلى النبي صلى الله عليه وسلم مبايعا للإسلام. فيوم أن رأى أبو بكر الصديق يمين أبيه
في يمين النبي صلى الله عليه وسلم، بكى أبو بكر. فالتفت له النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا أبا بكر ما يبكيك؟ يا أبا بكر ما يبكيك؟ قال: يا رسول الله تمنيت أن مكان يد أبي الآن في يدك يد عمك أبو طالب. تمنيت أن مكان يد أبي الآن يد عمك أبو طالب، ألتمس بذلك قرة عينك يا رسول الله. الله أكبر. أي حب هذا، وأي صدق هذا، وأي وفاء هذا. إخواني وأخواتي، هلم إلى بعض الفوائد من هذه المواقف. الفائدة الأولى: إنك لا تهدي من أحببت. إنك لا تهدي من أحببت، ولكن الله يهدي من يشاء. سبحان الذي هدى آفاقيين ما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم إلا مرة واحدة، وما جلسوا معه إلا مجلسا واحد. في 10 دقائق قاموا وهم يقولون: نشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله. وسبحان الذي أضل أبا طالب وهو 10 سنوات بجانب النبي صلى الله عليه وسلم، جلس معه مئات المجالس، سمع القرآن منه كثيرا، دعاه سرا وجهارا وليلا ونهارا، في السراء والضراء، ترجاه، رغبه، رحبه، وما فتح الله صدره للإسلام. إنك لا تهدي من أحببت. وإلا من أعرف الناس بالنبي صلى الله عليه وسلم؟ أليس أبو طالب الذي رباه صبيا، طفلا، فصبيا، ففتى، فشابا، فكهلا، يعرف صدقه وأمانته وطهره ومكانته، ومع ذلك ما أسلم. الهادي هو من؟ هو الله. الهادي هو الله. الهادي هو الله. ولذلك أمرنا وجوبا في اليوم والليلة أن نقرأ وندعو 17 مرة: اهدنا الصراط المستقيم. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. إخواني أخواتي، ما الذي أتى بكم في هذا المجلس؟ تسمعون كلام الله وتستمعون حديث رسول الله وتطمئنون وبذكر الله تستمتعون. في مثل هذه الساعة رجال ونساء محرومون في مجالس خنا وميادين لهو وحرام وفسق وفجور. من الذي أضلهم وهداكم؟ من الذي حرمهم وأعطاكم؟ من الذي منعهم؟ من الذي أكرمكم؟ إنه الله. ليست بأيماننا ولا بقدراتنا ولا بطاقاتنا ولا بأجدادنا ولا بآبائنا، وإنما هي هداية أرحم الراحمين. فاشكر ربك ومولاك على أن اصطفاك من ملايين البشر يهيمون في أودية الضلال، وأنت سالكا طريق الهدى والخير والتقى.
ثم إني أنبه تنبيها وأشير إلى تنويه من الناس يا أخواني من إذا دعي إلى الله جل وعلا قال يا أخي ادع لي بالهداية. يا أخي الله ما هداني، ما كتب لي الله الهداية، ويحتج بقضاء الله وقدره على ضلاله. وإذا فاوضته أو حاورته قال يا أخي النبي صلى الله عليه وسلم ما هدى عمه. ذات مرة رأيت أحد الشباب في طريق من الطرقات يجاهر بمعصية أمام الناس لا يستحي، فنصحته فقال لي ادع لي بالهداية. قلت والله ما أدعو لك. قال أعوذ بالله بخيل. قلت والله ما أدعو لك إلا بشرط. قال ما هو؟ قلت أن تبذل سبيل الهداية، خذ بأسباب الهداية، فلا ينفع الدعاء فقط وأنت مسترخٍ على ضلالتك ومعصيتك. إن السماء لا تمطر ذهبا ولا فضة. قال لي النبي صلى الله عليه وسلم ما هدى عمه. قلت له أنت فقيه لكن حاورك. النبي صلى الله عليه وسلم ما هدى عمه، لكنه دعاه ليلا ونهارا وسرا وجهارا، وبذل كل الأسباب الممكنة في دعوة عمه إلى لحظة الموت. ما فوتها النبي صلى الله عليه وسلم وما فرط فيها. جاء وبكلمة التوحيد استجداه وناداه. فهل أنت بذلت الأسباب كلها في سبيل هدايتك ولم يكتب الله لك الهداية؟ لا أظن ذلك. ليش؟ لأن الله جل وعلا قال والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. الفائدة الثانية، هذه القصة سلوة للدعاء، سلوة للدعاء. هذه القصة فيها ابتلاء وبلاء، وهذا هو طريق الرسل والأنبياء. ما هدى النبي صلى الله عليه وسلم عمه، وما هدى نوح ابنه، وما هدى إبراهيم أباه عليهم الصلاة والسلام. فيا أخي ويا أختي، إذا بذلتم سبيل الهداية والدعوة والنصح والإرشاد ولم يكتب الله لكم قبولا، فإن الله لم يكتب قبولا لمن هو أشرف مني ومنك. ما كتب الله قبول لبعض أنبيائه. فلا تحزن ولا تقلق. ليش؟ لأن الله أعلم بالمهتدين، يضل من يشاء ويهدي من يشاء حكمة منه جل وعلا. الفائدة الثالثة، الحرص على هداية الناس. ما ساور النبي صلى الله عليه وسلم يوم أن جاءه الطارق يقول له يا محمد أدرك عمك فإن على فراش الموت. ما قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا يئست من عمي، دعوتك كثير وبلغته الدين وقرأت عليه القرآن، يا أخي انتهينا بلغناه. لا، إلى آخر نفس من أنفاس الحياة يريد النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتنمه ويهتبله. فهل نحن نحرص على هداية الناس كحرص النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل نحن نغتنم الفرص ونبحث عنها
يا إخواني هذه صفة المصلحين، هذه صفة الدعاة، هذه صفة الأنبياء. يوسف عليه السلام سجن مظلوم، وهو في السجن يدعو إلى الله تعالى ويبلغ دين الله جل وعلا. الفائدة الرابعة: ما كان الله ليضيع خلقه، فكيف بصفوة الخلق صلى الله عليه وسلم. مات أبوه كفلته أمه، ماتت أمه كفله جده، مات جده كفله عمه. سبحان الذي يسخر الخلق للخلق. إن كان الأب والأم أرحم الخلق بصغيرهم، فهناك من هو أرحم منهم وهو أرحم الراحمين. فكم من أسرة ماتت عن بكرة أبيها في حادث إلا صغير لها عمره شهران، فإذا به رجل من الرجال قد تولاه الله ورزقه من حيث لا يحتسب. فالرازق الله، والمعطي هو الله، والذي طوع الأب والأم لهذا الصغير هو الله. فلنتوجه بالتعلق لله جل وعلا. الفائدة الخامسة: حاجز الهداية وعقبة الاستقامة الكأداء ما هي؟ لولا أن تعيرني قريش أني قلتها جزعا من الموت لأقررت بها عينك يا ابن أخي. كم من الشباب يريد أن يتوب إلى الله جل وعلا ويريد أن يستقيم، ولكن يمنعه كلام أقرانه ولمز خلانه، يخشى نقدهم ويخاف عيبهم ويستحي من همزهم. وقد سمعتها من كثير من الشباب يتمنى يتوب، يتمنى يستقيم، يتمنى الهداية، لكن يخشى تعليقات زملائه واستهزاءهم ولمزهم وهمزهم. الله أكبر. ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أخي، من استقام يريد وجه الله، من استقام يريد جنة عرضها الأرض والسماوات ويفر من نار تلظى. والله لو وقفوا الخلق كلهم في وجهه والله ما أبيها بهذا الوقوف. ثم كم سيستهزئون بك وكم سيلمزونك؟ يومين، أسبوعين، شهر، بعدين خلاص تنتهي المسألة. هي عقبة وقتية قصيرة صغيرة، فلا تأبه لهذا الحاجز وعلق قلبك بالله. الفائدة السادسة: حب النبي صلى الله عليه وسلم المتوازن. كلنا نحب، ولكن أين الحب المتوازن؟ النبي صلى الله عليه وسلم يحب عمه حتى ولو كان كافر، يحبه حب الجبلة والعاطفة، القريب يحب قريبه، والنبي صلى الله عليه وسلم يحب عمه لأن أحسن إليه، والنفس تحب من أحسن إليها. ومع ذلك ومع هذا الحب وفي أشد ساعات علاقة هذه الحب يخرج النبي صلى الله عليه وسلم من لحظة موت أبو طالب وش يقول؟ لا أستغفرن لك يا عماه. إيش فقط؟ لا أستغفرن لك يا عماه ما لم أنه عنك. الله أكبر. شوف،
يقيدها النبي صلى الله عليه وسلم، كأنه يقول أنا أحبك يا عم وسأستغفر لك، ولكن الله أجل وأعظم وأكبر وأكرم وأحب، إذا منعني الله ونهاني فلا أستغفر لك، لا أستغفرن لك ما لم أنه عنك. الله أكبر. هذا الحب المتوازن، هذا الذي نحتاجه من الناس يا أخوان. من إذا أحب أسرف، فيرى سيئة من يحب حسنة، ومن الناس من إذا أبغض أسرف، فيرى إحسان من يبغض سوء. أفلا تنظر بعينين لا واحدة؟ أفلا توازن؟ أفلا تقوم بالعدل؟ وإذا قلتم فاعدلوا. الفائدة السابعة النهي عن الاستغفار للكفار والدعاء لهم، ولو كان أبا أو أما أو أخا مات على الكفر انتهى، ما يستغفر له ولا يدعى له. وما عرف أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا لأمه ولا لأبيه وهم قد ماتوا على الكفر، وهم أقرب الناس إليه رحما. ثامنا، الفائدة الثامنة صحبة السوء وأثرهم. إخواني أخواتي، تخيلوا معي المشهد، لو أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على عمه أبو طالب في لحظة الموت وما عنده أحد، لا أبو جهل ولا عبد الله بن أمية ولا المسيب بن حزن، ما فقط النبي صلى الله عليه وسلم وأبو طالب. والنبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي طالب يا عم قل لا إله إلا الله. ما يساورك الظن والشك إن ممكن يقولها أبو طالب؟ ألا تتصور يا أخي معي ويا أختي أن لو كان المجلس فيه النبي صلى الله عليه وسلم وأبو طالب فقط، ألا يتوقع أن يسلم أبو طالب؟ ألا يساورك الظن والشك بذلك؟ إذن من الأسباب الكبرى التي منعت أبا طالب هؤلاء الجلساء الذين أغووه وصدوه وردوه عن الدين. وهذا يبين أثر الصحبة ولو كان الإنسان ابن 85 عام مثل أبو طالب، 85 سنة وأثروا عليه جلساء. ويوم القيامة لا يتحسر المتحسر كما يتحسر على صاحبه الذي أضله. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. الفائدة التاسعة لا ينفع مع الكفر حسنة. أبو طالب خدم هذا الدين وحماه ونصره وذاد عن نبيه وفعل شيئا لم يفعله كثير من المسلمين لهذا الدين، لكن لا ينفع مع الكفر حسنة. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف. الفائدة العاشرة والأخيرة، إخواني وأخواتي، من أقرب الناس لأبي بكر؟ أبوه ولا عم النبي صلى الله عليه وسلم؟ أبوه. أقرب الناس إليه أبوه. ومع ذلك يوم رأى يمين أبيه في يمين النبي صلى الله عليه وسلم مبايعا للإسلام يوم فتح مكة بكى وقال
تمنيت أن مكان يد أبي يد عمك يا رسول الله. ليش؟ يعني يفضل إسلام عم النبي صلى الله عليه وسلم على إسلام أبيه؟ لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب إسلام عمه، فكان أبو طالب يقدم محبة النبي صلى الله عليه وسلم على محبته هو. الله أكبر. ولذلك يقول صلى الله عليه وسلم: لو وضع إيمان الأمة كلها في كفة، كلها، فيها عمر وعثمان وعلي والصحابة والعلماء والأولياء والمجاهدون، وإيمان أبي بكر في كفة لرجحت كفة أبي بكر. أي حب هذا وأي نظرة هذا. فيا إخواني ويا أخواتي، هل نحن نقدم محاب النبي صلى الله عليه وسلم على محابنا؟ نفوسنا تحب النوم، والنبي صلى الله عليه وسلم يحب أن نصلي الفجر في وقتها، فأي الحبين نقدم؟ النفس تحب الكلام في أعراض الآخرين، والنبي صلى الله عليه وسلم يحب لنا حفظ ألسنتنا من الغيبة والنميمة والسباب والشتام واللعن والطعن. فأي الحبين نقدم؟ ليس الحب دعوى باللسان تدعى، وإنما هي شواهد عمل وتطبيق، ذاك دليلها وبرهانها. أسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه أن يجعلني وإياكم من المهتدين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، يا من له الدنيا والآخرة، افتح لنا فتحا من فتوح هدايتك. اللهم ثبتنا على هداك، واجعل سعينا في رضاك، وأسعدنا بتقواك، وارزقنا الجنة دار السلام. اللهم كما جمعتني بهذه الوجوه المباركة فاجمعني بهم في جنات النعيم على الأرائك متكئين على سرر متقابلين. اللهم اجعلنا نتذاكر هذه الليلة عندك يوم القيامة في الجنة في مقعد صدق عند مليك مقتدر. اللهم يا حي يا قيوم، كما أسعدتنا بخبر حبيبك صلى الله عليه وسلم وبمواقفه، اللهم فاجمعنا به في مجلس يتوسط فيه حبيبنا صلى الله عليه وسلم، وارزقنا اللهم رؤياه ولقياه يا ذا الجلال والإكرام، يا من له الدنيا والآخرة، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأراضين، يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأراضين. شكر الله للإخوة في مكتب الدعوة والإرشاد في أبها الذي نسق هذا اللقاء، شكر الله لكم رجالا ونساء على الحضور والاستماع، وجعلنا الله وإياكم ممن يستمع القول فيتبع أحسنه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. وشكر الله لك وجعلك فيصلا في الحق وزادك علما وتقوى. والحاضرين نسأل الله جل جلاله أن يجزل للشيخ العطاء والمثوبة، وأن يجمعنا وإياه وإياكم مع نبي الهدى عليه الصلاة والسلام. ما أجمل الكلام عنه صلى الله عليه وسلم وعن سيرته عليه أفضل الصلاة والسلام، ومن منا لا يشنف سمعه بخبره عليه الصلاة والسلام. فشكر الله للشيخ وجمعنا وإياكم وإياه في جنة عدن عند مليك مقتدر. أسأل الله لكم التوفيق والسداد، وصلى اللهم وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أبها السياحية، أبها الدعوية، أبها السياحية، أبها الدعوية، سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. قيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة
ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبهى الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. تدعو للهدي السامي وفق الدين الإسلامي دون غلو هدامي أو أفكار غربية. خيمة أبهى السياحية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها